اهلا بيكم ابنائنا وبناتنا طلاب وطلاب الثانويه العامه في حلقه جديده لماده البيولوجي. الحقيقه في الفتره دي بيبقى الناس عندها ستريس شويه عشان الوقت اللي باقي بقى قليل. بننسى كتير وده طبيعي جدا، كل الناس بتنسى. السؤال اللي بيتنسي نحاول نكتبه او نكتب الاجابه بتاعته علشان يقعد فتره اطول. في نفس الوقت نعتمد على اننا نفهم كويس قوي الديتيلز، لاني انا ممكن احفظ سطر واحفظه كويس قوي واسمعه، وبعدين يتعمل سؤال على نفس السطر وبيبقى صعب ان احنا نجاوبه بسهوله. فبرضه بيبقى محتاجين ان احنا نفهم شويه. احنا الحقيقه النهارده هنعمل ريفيجن على شابتر 3 reproduction in living organisms. شابتر 3 هو اكبر شابتر في المنهج، يعني شابتر كبير قوي. بيحتاج مننا وقت كتير جدا عشان نعمل له ريفيجن، لكن هو شابتر لذيذ ما فيهوش مشكلات خالص، ما فيهوش تريكات كتيره يعني، لكن بيعتمد على ان احنا نبقى فاهمين كويس قوي اللي احنا بنذاكره او اللي احنا بنحفظه، لو الناس بتحب كلمه انها تحفظ يعني. لكن هو العادي ان احنا نبقى فاهمين طبعا كويس قوي. احنا الحقيقه النهارده هنعمل ريفيجن على كم كبير جدا جدا من الاسئله. الحقيقه دايما بيبقى قدامنا تحدي ان انا عندي ساعه وقت ومحتاج اراجع فيها مثلا مليون سؤال، فدي بتبقى مشكله. فبنحاول نسرع الريت شويه بتاع الاسئله والاجابات. السؤال السهل حضرتك تكتبه، ما تكتبوش او عادي، او تكتبه مش مشكله زي سيم يعني. لكن السؤال اللي حسيت انه رخم او دمه تقيل شويه او احتاجت وقت ان انت تذاكره، ده لازم يتكتب ونتعمل عليه ستريس كويس. اوكي، ممكن تسجل الحلقه وتفضل تشوف بقى النقط اللي وقفت معاك تراجعها تاني، ده هيفيد كتير. وفي خلال ساعه واحده احنا هنوفر لك وقت يمكن تحتاج منك 5 ساعات عشان تراجع اللي احنا هنقوله في ساعه واحده. نبدا كده باول سؤال كده. السؤال الاولاني بيقول لي choose the correct answer، وبعدين جايب لنا فيجر كده بيقول لك the opposite figure show the spermatogenesis in the human. what stage doesn't appear in the opposite shape. الشكل اللي قدام حضرتك هنا عامل لك سيل تو ان، وبعدين 2 سيلز وما قالش حاجه، وبعدين سيل ان، وبعدين شكل السبيرمز. وبعدين بيقول لك مين الستيج اللي مش موجوده في السبرماتوجينيسيس. في نمبر A بيقول لك ميتوزيس ديفيجن، نمبر B first meiotic division، نمبر C second meiotic division، نمبر D the metamorphosis stages or phase. طب يبقى قدام حضرتك كده تفكر كده، ابدأ لي كده من الأسهل. دي سبيرم، يبقى نمبر اللي مكتوب عليها ان اللي بعدها دي سبرماتيدز، يبقى لازم اللي قبلها دي تكون سكندري سبرماتوسايت، يبقى ال2 ان اللي هو عاملها دي تبقى برايمري سبرماتوسايت. طب يبقى معنى كده ان هنا حصل مايوزس 1، وبعدين حصل مايوزس 2، وبعدين حصل ميتامورفوزس، يبقى انا شلت البي والسي والدي. لكن طبعا المالتيبليكيشن مش موجوده في الفيجر دي، يبقى ميتوزس ديفيجن هو اللي مش موجود. السؤال اللي بعد كده بيقول لي the opposite diagram show the ovulation for a woman and the hormone X is dots. وبعدين بيقول لك ان الهرمون اكس ده خلي بالك ده يوم ايه؟ ده يوم 14. يوم 14 ده اللي حصل فيه ريليزنج المين؟ the mature ovum or the secondary oocyte from the gravium follicle. تفتكر الهرمون العالي قوي في الوقت ده يبقى LH ليوتينايزنج هرمون، بروجستيرون هرمون، فوليكل ستيميوليتنج هرمون، استروجين. على طول حضرتك هتقول لي الاف اس اتش هرمون ده ال اتش هرمون which is secreted from the pituitary gland stimulate the gravium follicle to release the mature ova and change into corpus luteum، عشان كده اسمه luteinizing هرمون. السؤال اللي بعده بيقول لك tied or cut the structure A leads to stop dots. structure A ده الفاز ديفرنس اللي بيعمل ايه، انت عارف بيعمل ايه، بس لما نشوف الاجابه هنوصل له على طول. secretion of male hormones، لو عملت كات للفاز ديفرنس دون هيحصل انه مش هيبقى في سكريشن للميل هرمونز، ولا سبيرم برودكشن يعني ستوب ذا سبيرم برودكشن، كل دول قبلهم ستوب. ترانسفير اوف سبيرم، وبعدين ديفرنشيشن اوف سبيرم سيلز. طبعا البديهي ان انا لو عملت كات اور تايد ذا فاز ديفرنس هيحصل ستوب ذا ترانسفيرنج اوف سبيرمز. تقول لي ما هنا ليه علاقه بالسبرم برودكشن؟ لا ملوش علاقه. السبرم برودكشن بيحصل هنا في السيمينيفرس تيوبيولز وبتجمع في الابيديدمس وبعدين يبدا يتحرك، فانا عملت كات هنا. السؤال اللي بعد كده the flower of dots is terminal solitary. terminal يعني في التب كده
وبعدين بيقول لك اونيون، بين، تيوليب، ليك. طبعا معروفه التيوليب هي اللي بتبقى تيرمينال سوليتاري، لكن طبعا الاكزيال دي اللي كانت البيتونيا لو انت فاكر. السؤال اللي بعد كده بيقول سبوروجوني takes place in all of the following organisms except bread mold, furnace, mushroom, hydra. يعني مين في دول is not reproduced by spores؟ طبعا على طول الهيدرا هي المور كومن والاسهل قوي، لان البريد مولد والمشروم دول فانجس، والفانجاي كلها بتعمل ريبرودكشن بسبورز. الفيرنس طبعا عندها سبوروفايت بروديوس سبورز، لكن طبعا هنا باي مايوسيس ديفيجن. Parthenogenesis occurs naturally in man, sponges, bees, sea star. طبعا البارثينوجينسيس ناتشورالي انت عندك تو اكزامبلز، الميل هاني بي او ذا برودكشن اوف ميل هاني بي والافيد انسكت. يبقى انا عندي هنا البي ده ممكن اللي بيحصل فيه ناتشورال بارثينوجينسيس تو فورم ميلز. Reproduction by regeneration is not found in dots. Reproduction by regeneration planaria, sponges, snakes, sea star. طبعا ده سؤال سهل، snakes على طول is not reproduced by regeneration. خلي بالك الريجنريشن ده كان ليه 3 ليفلز، اللي في الاولاني كان في الهاير organisms as a human beings or the higher animals where the regeneration just for healing wounds. نتجرح يبقى السيلز تعمل ديفيجن عشان تعمل ريبيرنج الانجوريد بارت ده بس. قلنا كمان in crustacea, amphibia, some of the living organisms the regeneration to repair the missing organ. لو الشريمب قطعنا واحدة من الليجز بتاعته خلاص يعمل كاتو يعمل واحدة غيرها، فهنا regeneration to form the missing organs. لكن هنا احنا بنتكلم على reproduction وده third level. The part of the living organism developed to produce complete individual، وبالتالي هنا هنقول ان ده هو الريبرودكشن. كل اللي انا قلتهم ريجنريشن، لكن الريبرودكشن في الاكزامبلز اللي قدام حضرتك دول هنرجع لهم تاني. بلاناريا، سبونجز، سي ستارز، هنا ده ريجنريشن او ريبرودكشن باي ريجنريشن. والهيدرا طبعا معاهم. السؤال اللي بعد كده بيقول لي parthenogens produce individuals that are similar to father, mother, none of them, both of them. طبعا البارثينوجينسيس افتكر الفانكشن الكونسبت ده بيقول لك it is the ability of the ovum to develop to produce complete individual without fertilization. طب الاوفم دي جايه منين؟ من المذر، يبقى على طول similar to the mother وما تنفعش حاجه ثانيه. Hydra reproduce asexually by budding due to the division of dots. Hydra reproduce asexually by budding due to the division of dots. Nucellus, cytoplasm, spermatozoa cell, interstitial cells. طبعا البادنج هنا through the interstitial cells اللي هي الميدل لاير اللي موجوده في الليفنج اورجانيزمز اللي زي الهايدرا كده، اوتر وانر وميدل لاير. الميدل لاير دي اسمها interstitial cells. بس خلينا فاكرين ان هو عدى علينا interstitial cells قبل كده في التيستس، وهتيجي تاني دلوقتي وهنقول انها بتعمل ميل هرمون. السؤال اللي قدامنا دلوقتي بيقول لي somatic cell of drone honeybee insect are dots. somatic cells of drone honeybee insect haploid, diploid, triploid, polyploid. سؤال سهل جدا لان ده على طول haploid لانه produced as a result of the parthenogenesis of the ovum. reproduction by regenerations occur in dots. طبعا احنا قلنا ان الريجنريشن دوت يعني part of the individual developed to produce complete individual. طبعا هنا بيحصل regeneration in planaria. السؤال ممكن يجي لي in the living organisms except واجيب اللي بيعمله reproduction by regeneration، او اجيب واحده منهم والباقي ما يعملش reproduction by regeneration. في regeneration in shrimp وكراب ومان، لكن دول ما نقدرش نعتبر ان الريجنريشن ده reproduction. السؤال اللي بعد كده بيقول لي all the following gonads produce their gametes by mitosis except. خلي بالك السؤال ده مهم قوي لانه بيلم لك شويه حاجات كده شويه. هنا بيقول لك ان العادي ان الجاميتس بتحصل بمايوزس، لكن هنا بيقول لك ان هم دول اللي بيحصل فيهم الفورميشن اوف جاميتس باي مايتوزس ما عدا واحده. طبعا ارشيجونيا، human female ovary,
ovary of aphid insect وبعدين testes of the honeybee. طبعا هنركز بقى مين في دول هابلويد، يعني ما ينفعش يحصل لهم مايوزس فيطلع بالميتوزس. هتلاقي طبعا حضرتك الارشيجونيا دي موجوده في السبوروفايت، والسبوروفايت هابلويد ما ينفعش يعمل مايوزس. الاوفري اوف افيد انسكت ساعات بتعمل الريبرودكشن، لا علشان تيجي تعمل بارسينوجينسيس بتبقى الاوفم تو ان على طول باي ميتوزس. التيستس اوف هاني بي، الهاني بي سوماتيك سيل هابلويد يبقى برضو ما ينفعش تبقى هنا مايوزس فتبقى ميتوزس. يبقى الاكزامبل العادي بتاعنا ان الهيومن فيميل اوفري ده ما ينفعش بالميتوزس ابدا، لازم يبقى باي مايوزس. السؤال اللي بعد كده بيقول لي follicle stimulating hormone is secreted from gravium follicle, pituitary gland, corpus luteum, adrenal gland. طبعا FSH هرمون معروف من الادينو هايبوفيزس اللي هو فين؟ اللي هو pituitary gland. طبعا في ستيجز كتيره مهمه ناخد بالنا منها طبعا، وطبعا في 8 هرمونز بيطلعوا من البيتيوتري جلاند لازم نراجعهم. السؤال اللي بعد كده بيقول لي جرافيوم فوليكل سيكريتس دوتس بروجستيرون، ستيروجين، فوليكل ستيميوليتنج هرمون، اور ليوتينايزنج هرمون. طبعا الجرافيوم فوليكل بتطلع استروجين، وخليك فاكر الاستروجين ليه اسم تاني بنسميه استراديول. طبعا الستيجز الثري ستيجز هيعدوا علينا بعد شويه في اسئله برضو كتيره، ف يعني هنعمل عليها ستريس لما يجي وقتها. During the active reproductive life of the woman about dots ova only mature. في الفاكانت years اليرز اوف فيرتيليتي عند الهيومن فيميل بتبقى في الاوفريز كام اوفم بعد الماتيوريتي؟ 100 200 400 600. طبعا about 400 in the two ovaries. ده الكيس اللي بيبقى فيه الاوفا اللي بتخرج من الاوفري. The number of chromosomes is reduced during spermatogenesis in the dots phase. The number of chromosomes is reduced. يعني ايه reduced؟ يعني change from 2n into 1n، يعني بدل ما هو diploid يبقى haploid. في اي فيز؟ multiplication، growth، maturation، metamorphosis. طبعا هناخد بالنا كويس قوي المالتيبليكيشن بيحصل في ايه، الجروث بيحصل في ايه، الماتيوريشن ده اللي هيحصل في ريديوس للنمبر اوف كروموسومز، ودايما بنعمل ستريس شويه على الماتيوريشن. ميتامورفوزس طبعا ما فيهوش ديفيجن اصلا. مايوزس 1 occur during spermatogenesis in the dots phase. برضه بيسألك كمان هو المايوزس 1 ده حصل في المالتيبليكيشن، جروث، ماتيوريشن، ميتامورفوزس. طبعا ده حصل على طول في الماتيوريشن. خلينا مركزين كويس، الستيجز بتاعت السبرماتوجينسيس والاوجينسيس محتاجه من حضرتك تركيز. The fertilization of the ovum occurs in dots: uterus, the upper part of fallopian tube, the last half of fallopian tube, the ovary. طبعا حتى الرسم اللي قدامنا كده الفرتلايزيشن بيحصل في المكان ده. ده اقول عليه the upper part او the third part of fallopian tube، يبقى طبعا the upper part of fallopian tube is the right answer. Each human ovary produce an ovum each dots days. هنا كل اوفري بيطلع اوفم كل قد ايه؟ لو انت مستعجل قوي هتقول لي 28 وتبقى رونج انسر، لكن لو فكرت شويه هتقول لي ان في alternation between the two ovaries to produce ova، يبقى على طول الانسر هتبقى 56. السؤال اللي بعده What the following cells are haploid except the dot cells: spermatids, secondary spermatocyte, spermatogonia, polar body. بيقول لحضرتك ان السيلز دول هابلويد اكسبت مين؟ طبعا الاكسبشن للسبرماتوجونيا. هنا برضو بيقول لي if the ovaries are stop working the dots hormones increase. يعني ايه اوفري بتبقى stop working؟ يعني عندي مينيبيوزس مثلا، يعني كل الاوفا مفيش جرافيوم فوليكل بتتعمل، مفيش اوفم جديده، مفيش كوربس لوتيوم، مفيش بروجستيرون، يبقى معنى كده ان انا محتاج اعمل ستيميوليشن للاوفريز. فمين اللي بتعمل ستيميوليشن ده؟ بيتيوتري جلاند طبعا، يبقى على طول هلاقي فيه انكريس ان ذا فوليكل ستيميوليتنج هرمون.
LH hormone or luteinizing hormone is secreted from dots: gravium follicle, pituitary gland, corpus luteum, adrenal gland. سؤال سهل جدا على طول، ده pituitary gland ما فيهوش أي كلام. Human egg and sperm are similar in that dots. السيميلاريتي بين الايج والسبرم او الايج سيل والسبرم في الهيومن beings. About the same number of each is produced per month. عدد النمبر of sperms قد عدد الاوفم. Number 2 they have the same degree of motility، يعني الاثنين عندهم نفس الability to move، ولا they have the same number of chromosomes، ولا they are about the same in size. طبعا حتى الرسمه اللي قدامنا دي هتقول لحضرتك ان السايز بتاع الفيميل اكبر من الميل، وهتقول لحضرتك ان الميل عنده موفابل اورجان، يعني هو موفابل، لكن الفيميل اوفم ما عندهاش موفابل اورجان فدي اموفابل. في نفس الوقت لازم دي تبقى هابلويد ودي تبقى هابلويد، يبقى على طول they have the same number of chromosome. طبعا خلي النمبر طبعا بتبقى 1 اوفم، لكن هنا from 300 million to 500 million sperms. السؤال اللي بعد كده the effect of estrogen includes dots: increase the oiliness of the skin، ولا deepings of the voice، ولا growth of the breasts at puberty، ولا growth of the larynx. effect of estrogen include ايه في دول؟ طبعا الرايت انسر growth of the breasts at puberty، لان الاستروجين responsible for the appearance of the female secondary sexual character. السؤال اللي بعد كده بيقول لي a boy who has not passed through the puberty sustain an injury in his anterior lobe of pituitary gland such that the FSH hormone is not longer released. حصل deficiency in FSH hormone but the LH hormone is normal. After he grows to maturity one would expect that he would dots. تفتكر لو حصل destruction للسيلز اللي بتعمل FSH هرمون، لكن اللي بتعمل LH هرمون زي ما هو، لما يكبر ده تلاقي ايه؟ بيسترايل، ولا not develop secondary sex characters، ولا have deficiency of androgens، ولا have impaired function of the interstitial cells. طبعا ال LH ده هيخليه يبقى عنده interstitial cells، وهتطلع له الميل هرمونز زي الاندروجينز عادي، وهيحصل عنده appearance of the male secondary sexual character، لكن مش هيحصل عنده production of sperms، يبقى هنا be sterile or infertility. السؤال اللي بعد كده بيقول لي which hormone is absolutely necessary for the ovulation to occur؟ من الهرمون اللي هو absolutely necessary for the ovulation to occur. وبص كده على الجراف اللي قدامنا وبيديك اللون الريد اللي تحت دوت اللي انت شايفه ده بيقول لك ده FSH هرمون، اللون ده LH هرمون او ده استروجين، وبعدين ال LH هرمون الموف العالي قوي دون عند الاوفيوليشن، وبعدين البي جي هرمون او بروجستيرون هرمون اللون الازرق اللي زاد قوي بعد يوم 14 ده. كان بيقول لك عشان يحصل اوفيوليشن انا محتاج ان انا اعمل ستيموليشن للجرافيوم فوليكل تو ريليز ذا ماتيور اوفا تو فورم or to change into corpus luteum. يبقى على طول ده LH هرمون او ليوتينايزنج هرمون اللي بيبقى في اعلى حاجه يوم 14. السؤال اللي بعد كده the two centrioles in the neck of the sperm play an important role in the dots. two centrioles دول اللي بيبقوا في النيك ريجون هنا دول مهمين فين او بيشتغلوا فين؟ fallopian tube, ovary, uterus, vagina. طبعا هنا بيحصلوا محتاجهم في الفرتلايزيشن، لان الهيد اند نيك جيت انسايد ذا اوفم during fertilization. ده بيحصل فين؟ في الفيرست ثيرد بارت اوف fallopian tube. السؤال اللي بعد كده بيقول لك the basic difference between spermatogenesis and oogenesis is that
الديفرنس المفروض تعمل كومباريزون بين سبرماتوجينسيس واوجينسيس، وبنعمل ستريس هنا في الماتوريشن قوي. هنا during spermatogenesis two more polar bodies are produced. spermatogenesis بيبقى فيه 2 polar bodies اكتر يعني. والنمبر بي the mature ova is in while the sperm is 2 in. ينفع الكلام ده. نمبر سي in oogenesis one mature ova is produced and in spermatogenesis 4 mature sperms are produced from the parent cell or the mother cell. نمبر دي بيقول spermatogenesis involves mitosis and meiosis but oogenesis involves meiosis only. طيب يبقى نيجي نركز كده، هتلاقي حضرتك ان في الاوجينس طبعا كل الكلام A و B و D دول مش مظبوطين، لكن طبعا عندي سي البرايمري جيرم سيل الواحده عند الاوفم بتدي وحده اوفم، لكن عند السبرم و3 بولار باديز طبعا عند السبرم بتدي 4 سبرمز او 4 spermatids تشينج انتو 4 sperms. During the active reproductive life of the woman about dots ova only mature. طبعا احنا قلنا ان هنا هيبقوا 400 والسؤال ده سهل. بص كده على السؤال اللي قدامنا. بيقول study the diagram below which illustrate the certain biological techniques. شوف التكنيك اللي قدام حضرتك هيسألك عليه، بس ادرس شوية الأوفم دي، ادرس الإيمج أو الفيجر دي. بيقول لحضرتك إن ده فروج A، وبعدين دي unfertilized egg، وبعدين عملنا removing the nucleus from the unfertilized egg أو the ovum. لكن هنا ده فروج B، جبنا زيجوت وعملنا replacement of the nucleus instead of the nucleus of the ovum، وبعدين اداني تادبول بقى فروج C. بيسأل حضرتك what is the name of this biological technique. التكنيك ده اسمه ايه؟ اسمها renucleation، ودي سهلة. The produced frog C is genetically similar to the frog dots. C ده زي ايه ولا زي بي؟ الحقيقة العادي ان هو from the characteristics of the chromosomes that located inside the nucleus from the zygote from which the genetic material is transferred. يبقى معنى كده ان لازم الفروكسي ده يبقى زي بي مش زي ايه. وبعدين هنا بيقول لك what is the scientific principle of these techniques. scientific principles للتكنيكس دوت مهمة قوي. اولا that prove that the nucleus of the early embryonic cells is capable to direct the embryonic development in the manner similar to the zygote itself. الفكرة بتاعت الرينيوكليشن ان انا عندي اوفم اعمل removing the nucleus or destroyed by radiation and replace the nucleus by the nucleus of from the zygote. النيوكليوس بتاعت الزيجوت دي 2N هحطها في اوفم ما كانش حصل لها fertilization. يبقى هنا هبص الاقي ان الجينز اللي موجوده في النيوكليوس دي هتعمل البرفورمانس بتاعها علشان تحول لي الزيجوت دون او السيل دي لكومبليت انديفيدوال، بس الكاركترستكس بتاعت الانديفيدوال دي from or similar to the zygote from which the nucleus is removed. يبقى انا بجيبها من الزيجوت اللي انا خدت منه النيوكليوس. الحكايه دي خلتنا ناخد بالنا كويس قوي حتى لما بنيجي نبدا نتكلم في اول الدي ان ايه بنفكر حضرتك بالرينيوكليشن. هي الجينيتك ماتيريال دي فين؟ دي جوه النيوكليوس. طب النيوكليوس دي كان فيها ايه؟ كان فيها بروتين وكان فيها دي ان ايه، وبعدين ابتدينا نتكلم عن الايفيدنس بتاعت الدي ان ايه از جينيتك ماتيريال. شوف السؤال اللي بعد كده. هنا بيقول لك the figure 1 and to illustrate the stages of twins formation. يقول لحضرتك ان الفيجر 1 دي و2 دي بتتكلم عن التوينز formation. What type of the twins are in the figure 1 and 2؟ خلي بالك ادرس كويس. انا عندي هي 1 دي كان ايه؟ دي كانت في اوفم واحده اهي، وبعد ما حصل لها fertilization اتقسمت. طبعا لما توصل للمكان دي تبقى قربت تبقى موريولا، وبعدين تيجي هنا الموريولا دي ولما اتقسمت 2 بقت كل واحده عملت امبريو. طب في الحاله دي يبقى ده اقول عليه identical twins because it formed from one ovum fertilized by one sperm. طيب في نمبر 2 ده انا عندي 2 ova are released from the 2 ovaries، يبقى هنا هيدي 2
individuals or two fetus، لكن دول بقول عليهم يقول عليهم دايزايجوتيك، يقول عليهم fraternal twins، لكن ده طبعا اسمه مونوزايجوتيك في نمبر 1، او بقول عليه ده identical twins. يبقى نمبر 1 ده identical واسمه مونوزايجوتيك توينز، النمبر 2 fraternal بقول عليه دايزايجوتيك توينز. السؤال اللي بعد كده بيقول لك if the part x، ركز كده، البارت x اللي هو ده، the part x is divided into two blocks of cells، how many children are born in the figure 2؟ خلي بالك هنا في واحدة هتبقى اوفم حصل لها fertilization هتدي children اهو او fetus يعني، لكن x هنا دي لو حصل لها develop هتدي 2، يبقى هنا هيبقى 2 وهنا في واحدة، يبقى الانسر هنا هتبقى 3 children. السؤال اللي بعد كده بيقول study the diagram below which indicate a type of human twins. الدياجرام اللي اقول لحضرتك ده ادي توينز، بس لاحظ حضرتك لما تيجي تشوف توينز زي ده تاخد بالك هو في كام بلاسينتا وفي كام امبريو ساك وفي كام فيتس قدامك، وبعدين تركز كده نشوف الاسئله اللي هيقولها لنا. بيقول لك the correct choice to the amnion and placenta is dots. هنا ادي الامينيون وادي البلاسينتا، مين في دول independent ولا common في الاثنين؟ طبعا انا عندي هنا 1 بلاسينتا اقول عليها common placenta but each has its own embryo sac، يبقى الامينيون بتاع ده مختلف عن البتاع ده، يبقى كل واحد ليه الامينيون او الامبريو ساك بتاعه، يبقى معنى كده ان الانسر هتبقى independent amnion and one common embryo sac. طبعا لما one common placenta، طبعا لما تبقى one common placenta واسالني نوع التوينز ده ايه، هيبقى على طول التوينز ده بيبقى identical او fraternal سوري identical او monozygotic، لكن لو في two placenta يبقى هنا fraternal. هنا بيقول study the diagram below which indicate the fertilization and the early embryonic stages in the human beings. وبعدين بيقول لك the correct choice about the cell division in the stage A and B is dots. ركز كده اهو، احنا ماشيين في الستيج عادي كده، هنا ادي الاوفري وبعدين ادي الجرافيوم فوليكل بتعمل ريليز للماتيور اوفا اند تشينج انتو كوربس لوتيوم، وبعد كده بيجي عند الاوفم هنا حصل فيرتلايزيشن هنا ات ذا بورت ان، يبقى ان نمبر 2 ده هيبقى زايجوت، وبعدين هنا هتفضل تعمل ديفيجن علشان توصل للستيج 1 وتفضل ماشيه لغايه ما تبقى موريولا امبلانتد انسايد ذا سيل. طبعا هنا من ال 5 لل 7 دايز الحاله او الستيج دي اللي بنقول عليها موريولا. فبيقول لحضرتك A B C D التشويس اللي حضرتك هتقولها في نمبر 1 ونمبر 2، مين في دول عمل مايوزس ومين مايتوزس؟ 1 مايتوزس و2 مايوزس، هنا مايتوزس وهنا مايوزس، ولا هنا 1 مايوزس وبي مايتوزس، ولا الاثنين مايوزس ولا الاثنين مايتوزس؟ لازم تبقى مركز كويس قوي عشان تعرف تجاوب. تقول لي لما بيجي يحصل هنا، طب نشوف الانسر كده على طول الاول وبعدين اقول لكم. هنا نمبر 1 ايه؟ مايتوزس، ونمبر 2 مايوزس، هنا مايوزس وهنا مايتوزس. طب نيجي نشوف ازاي تبقى الاجابه كده صح. باختصار هرجع حضرتك للاوجينسيس، الماتيوريشن اوف اوجينسيس. عند في الماتيوريشن ان اوجينسيس لما اجي في الفيرست مايوتيك ديفيجن هنقول لحضرتك ان البرايمري اوسايت تشينج انتو سكندري 1 سكندري اوسايت اند بولار بادي. طب والسكندري اوسايت دي مالها؟ بتفضل زي ما هي. طب امتى السكندري اوسايت تعمل ديفيجن اور اوف ذا مايوزس 2؟ that during the penetration of the sperm through the secondary oocyte at the first third part of fallopian tube. يبقى لما يجي السبرم يعدي هنا يعمل penetration to allow the nucleus and the neck or the head and the neck of the sperm to get inside the ovum. Here the ovum divided by meiosis 2 to form one ovum and one polar body. وكده بقى عندي اوفم وعندي 3 بولار بوديز، لان في الاول كانت عملت لي 1 اوسايت اللي بقول عليها سكندري اوسايت و1 بولار بودي، والبولار بودي يعمل ديفيجن يبقى 2 بولار بوديز، وبعد كده السكندري اوسايت هنا هتعمل مايوزس 2. يبقى نمبر 1 during the fertilization خلي بالك بيحصل هنا مايوزس 2. طب وبعد كده كل اللي باقي بعد كده ده مايتوسيس ديفيجن على طول.
يبقى علشان كده في نمبر 2 هنا حصل مايوزس، وفي نمبر 1 كل الستيجز اللي بعد كده ده مايتوزس ديفيجن. السؤال ده مهم ان انت تبقى مركز فيه كويس عشان ما تغلطش. السؤال اللي بعد كده هنا بيقول لي برضو على نفس الدياجرام، بيقول لك all the following are characteristics of the structure 3 except. structure 3 ده لازم ابقى عارف ان ده corpus luteum. corpus luteum ده بيعمل ايه؟ ده بيعمل secretion of progesterone hormone which adheres endometrium in the uterine muscles, increase the vascularity of the endometrium and allow the endometrium or the uterus to prepared for the receiving the fetus. نيجي نشوف التشويس هنا، بيقول لك all the following characteristics of the structure 3 except. طيب كلهم هيبقوا دول صح ما عدا واحده للكوربس ليوتيم. It adheres the endometrium. Number B, it activates the fertilization process. Number C, it regulates the vascularity of the uterine wall. Number D, it prepares to receive the embryo. طبعا باختصار الإجابة هنا هتبقى it activate the fertilization process. الحقيقة الكوربس ليوتيم بيعمل secretion للبروجستيرون to increase أو to adhere the endometrium in the uterine muscles. بيعمل regulation للفاسكولاريتي، regulate the vascularity of the endometrium or increase the vascularity of the endometrium. بيعمل prepare to receive the embryo. لكن الحقيقة ملوش علاقة بموضوع الفرتلايزيشن بروسيس ده خالص. السؤال اللي بعده على نفس الدياجرام او الفيجر دي بيقول لك all the following are characteristics of the organ 4 except. organ 4 ده مين؟ ده يوتريس، خلي بالك. طب وبعد كده بيقول لك كل دول هيبقوا لي يوتريس ما عدا واحده. نمبر A contract as a response to the hormone that's secreted from the nerve secreting cells in the hypothalamus. طبعا انت فاكر مين الهرمون ده؟ الهرمون ده كان اسمه اوكسيتوسين هرمون اللي بيعمل رابيد كونتراكشن اوف ذا uterine muscle during delivery. لازم تبقى مركز. نمبر بي it lies in the pelvic cavity. هو اليوتريس ده في البلفيك كافيتي. نمبر سي it secretes female hormone female sex hormone. هو اليوتريس ده بيطلع هرمونز اصلا عدت عليك ولا لا؟ وبعد كده نمبر دي it's safe place for fertilization. طبعا الاجابه كده حسمت تماما ان هي بتعمل safe place of fertilization. دي ملهاش دعوه بالموضوع لان الفرتلايزيشن بيحصل في الفيرست ثيرد بارت اوف فالوبيان تيوب. اخد بالي كويس قوي من السؤال اللي اخره كلمه accept دي. accept دي هتبقى مهمه. تقول لي طب في نمبر 3 هو بيعمل سكريشن لفيميل 6 هرمون. فاكر الريلاكسين؟ ريلاكسين هرمون سكريتد فروم مين؟ راجع كده هتلاقي ان فيهم مين؟ فيهم يوتريس. السؤال اللي بعد كده studies the diagram below which indicates the surgical operation for the contraception. Contraception means preventing the pregnancy. All the following are resulting from the operation except. كل دول مهم برضو result of the operation except ايه؟ اخد بالي برضو من السؤال اللي اخره except. بص كده في الدياجرام هنا هو عامل cut and tied the two fallopian tubes. طب يبقى الحكايه دي تعمل preventing the fertilization ولا is not affect the stage of oogenesis ولا it prevent the formation of morula ولا it not or it's not affect the secretion of the estradiol hormone or estrogen hormone. نيجي نركز بقى كويس كده نشوف الإجابة تبقى إيه. It does not affect the stage of oogenesis. ما هو اتعملت اوفم اوريدي ملهاش علاقة. لكن لما أعمل كات ده هيخلي ما فيش fertilization process ممكن يحصل لأن السبرم can't reach the ovum. وبعدين افتكر في نمبر سي ده إن هو prevent the formation of the morula. ما هو لو ما حصلش fertilization مش هيحصل فيبقى في morula. It's not affect the excretion of estradiol. ملوش علاقة برضو بالاستراديول. السؤال اللي بعد كده أو مجموعة الأسئلة اللي جاية دي كلها مجموعة scientific terms تراجع لنا شوية concepts كده مهمين. Tubules inside the testes produce sperms. فاكر مين التيوبيولز اللي بتطلع sperms دي؟ اسمها semi nephros tubules.
يبقى على طول السيمينيفرويد تيوبيولز، الدوائر اللي قدام حضرتك دي اللي جوه التستس، وده تي اس ان تستس. A group of cells inside the testes secretes the testosterone hormone. الاندروجينز كانت بتطلع منين؟ فاكر الصوره كده نجيبها تاني؟ الانترستيشيال سيلز. خلي بالك دي سيمينيفروس تيوبيولز، لكن في سيلز في النص هنا بين الانترستيشيال سيلز وبعضها، دي اللي بنقول عليها انترستيشيال سيلز responsible for the secretion of the male hormones اللي كنا بنسميهم اندروجينز، اللي كانوا تستوستيرون اند اندروستيرون. The cells which secrete a fluid to nourish the sperms inside the testes. مين السيلز اللي بتعمل secretion of the fluid to nourish the sperms وعندها immunization function كمان؟ دي من عندي بتعمل ايه؟ السيلز دي اسمها سيرتولي سيلز. تبص كده دي السيرتولي سيل اهي باينه اهي. السيرتولي سيل دي بتعمل secretion of nourished substance or food to feed the sperms. عشان كده تلاقي كل السبرمز ملمومه بكميه كبيره كده على السيرتولي سيلز، علشان ده مكان الفود اللي هتاخده. السؤال اللي بعد كده بيقول لي cells formed from the mitosis of testis primary germ cell several times. مين السيلز اللي هتطلع من المالتيبليكيشن؟ لو انت فاكر يبقى اسمها سبرماتوجونيا. يبقى السبرماتوجونيا دي اللي طلعت من البرايمري جيرم سيل لما عملت مالتيبليكيشن او ميتوسيس ديفيجن. هنلمهم كلهم بعد شويه. هنا بيقول لك stage formed when the spermatogonia cells store an amount of food. اللي تخزن فود بقى يبقى اسميها ايه؟ لما سبرماتوجونيا تحصل لها جروس اسميها ايه؟ اسميها برايمري اوسايت. يبقى هنا اسميها برايمري سبرماتوسايت عشان بيتكلم في سبرماتوجونيا، او سبرماتوجينس لو بيتكلم في اوجينس هتبقى برايمري اوسايت. السؤال اللي بعد كده بيقول لي haploid cells change directly into sperms without division. مين الهابلويد سيلز اللي change directly into sperms without division؟ دي اسمها spermatids. وافتكر الستيج، مش هقولها لك عشان هيجي سؤال بعد شويه عشان تعرف الستيج اللي حصل فيها ان الهابلويد سيلز او السبرماتيدز change directly into sperms without division كان اسمها ايه؟ عشان دي موجوده في السبرماتوجينسيس ومش موجوده في الاوجنس. طيب an organelle inside the sperm secrete hyaluronase enzyme. طبعا الاورجانيل ده اسمه اكروسوم وده كلام سهل. The cells formed from the mitosis of the ovary primary germ cells several times. افتكر بقى ان هنا السيلز اللي بتطلع من الميتوزس ديفيجن للاوفري سيلز او البرايمري جيرم سيلز several times كان اسمها افتكر كده اوجونيا. عايزين نخلي بالنا شويه ايه الفرق فين بين السبرماتوجينسيس والاوجينسيس. انت دايما مره يسالك على الستيج، مره يقول لك فين يحصل ريديوس للنمبر اوف كروموسومز، مره يقول لك اسم السيل اللي خرجت من الستيج الفلانيه دي تبقى ايه. احنا في الحالتين في السبرماتوجينسيس والاوجينس عندنا حاجه اسمها برايمري جيرم سيل دي 2 ان. برايمري جيرم سيل دي تعمل ديفيجن ميني تايمز. عند السبرماتوجينسيس تطلع لي حاجه اسمها سبرماتوجونيا، وعند الاوجينسيس تطلع لي اوجونيا. طب خلي بالك الستيج اللي احنا عملناها دي اسمها مالتيبليكيشن، تيجي بعدها جروث. الجروث للسبرماتوجونيا تعمل برايمري سبرماتوسايت، السيل اللي تخزن فود كتير وتكبر كده تبقى برايمري سبرماتوسايت. عند الفيميل اللي تكبر تبقى برايمري اوسايت هنا. طب لما ارجع تاني للستيج الثالثه، الستيج الثالثه دي مهمه قوي عشان في فروق كتيره بين السبرماتوجينسيس والاوجينسيس في الماتيوريشن. اولا السيل الاولى لما اجي اقول لحضرتك ان انا عندي برايمري سبرماتوسايت هتبدا تعمل مايوزس 1، تعمل سكندري 2 سكندري سبرماتوسايتس، وبعدين تعمل مايوزس 2. كل واحده من التو سكندري سبرماتوسايتس تبقى سبرماتيدز، يبقى بقى عندي 4 سبرماتيدز. طب ارجع هنا للاوجينسيس هلاقي ان البرايمري اوسايت دي اللي هي كان حصل لها جروس وستور جريت اماونت اوف فود هتبدا تعمل مايوزس 1 تديني 1 سكندري اوسايت and 1 بولار بادي. ده هيفضل كده لغايه لما يحصل فيرتلايزيشن.
طب لما يجي يحصل فيرتيلايزيشن يجرى ايه؟ يجرى ان هتيجي السكندري اوسايت دي تعمل ديفيجن تو بروديوس one ovum and one polar body, and the polar body divided to produce two polar bodies. فبقى عندي ovum and three polar bodies. خلصت الاوجينسيس مننا، بس السبرماتوجينسيس لسه فاضل لي ستيج اسمها ميتامورفوزس. هنا السبرماتيدز تشينج انتو سبيرمس without division، فدي اللي بقول عليها ميتامورفوزس، ودي موجوده في السبرماتوجينسيس. لازم وانا براجع السبرماتوجينسيس والاوجينسيس لازم يبقوا جنب بعضهم كده، دي قصاد دي. حصل مالتيبليكيشن مين بقى ايه، وهنا وبعد كده جروس، وبعدين ماتيوريشن، وبعدين هرجع للميتامورفوزس للميل او السبرماتوجينسيس. بس نرجع الاسئله بتاعتنا تاني. بقول لك write the scientific term. A phase when the ovary is stimulated to produce gravium follicle. phase اللي بيحصل فيها formation of gravium follicle دي اسمها proliferation. خلي بالك البروليفريشن دي ستيج مهمه قوي، لان دي بتبدا منين؟ بتبدا من البيتيوتري جلاند تعمل سكريشن اوف اف اس اتش هرمون. ده اف اس اتش هرمون ستيموليت ده ovary to form a gravium follicle. The gravium follicle secretes estrogen هرمون اللي بيزيد. estrogen increase the thickness of endometrium. وتتذاكر كده، يعني انا عندي اف اس اتش هرمون اهو اللي انا بشاور عليه ده، اف اس اتش هرمون ده بيزيد عشان يعمل ستيميوليشن للاوفري تو فورم جرافيوم فوليكل، ودي الستيجز بتاعت الجرافيوم فوليكلز. طيب وبعد كده الجرافيوم فوليكل دي بتعمل ايه؟ بتعمل سكريشن اوف استروجين هرمون اللي بعده الازرق اللي بيزيد ده. طب الاستروجين هرمون بيعمل ايه؟ انكريز ذا سيكنس اوف اندومتريوم. طب الحكايه دي بتاخد قد ايه؟ دي بتاخد 10 دايز. طب نيجي للستيج التاني اللي هتيجي اسئله عليها بعد شويه، اللي اسمها اوفيوليشن. الاوفيوليشن هنا هتيجي الجرافيوم فوليكل يوم 14 تروح البيتيوتري جلاند تعمل سكريشن اوف ذا ليوتينايزنج هرمون. The luteinizing hormone or LH هرمون stimulate the gravium follicle to release، خلي عينك على السهم اللي انا بشاور عليه ده، to release the mature ovum and change into corpus luteum. ممكن اقول عليها mature ovum تجاوزا، لكن هي طبعا secondary oocyte. وبعدين الكوربس ليوتيم ده، شوف اول ما يبدا تعمل هنا تطلع الاوفوم بقى الكوربس ليوتيم، تبدا هنا يزيد الايه؟ البروجستيرون هرمون. progesterone hormone increase the vascularity and increase the thickness of endometrium, adhere the endometrium in the uterine muscle. وبعدين اجي ابص كده على البروجستيرون والاستروجين دول بيجرى لهم ايه؟ بيزيدوا ولا بيقلوا؟ هنا قالوا. معنى ان هم يقلوا يعني the ovum is not fertilized after 1 to 2 days. ولما يحصل لها ما يحصلهاش fertilization the corpus luteum degenerates. ولما يحصل degeneration of corpus luteum the progesterone decrease, so the adhering of the endometrium will decrease, so the endometrium with the dead ovum get out from the body during the menstruation اللي قلنا انها هتاخد from 3 to 5 days. طيب يبقى الستيج اللي قدامنا دي كان اسمها proliferation. تيجي ستيج تاني تراجع لنا حاجه اسمها the ovulation. The phase when the gravium follicle release the mature ova. ده الشغل بتاع مين الهرمون ده؟ بتاع ال LH هرمون بيطلع من البيتيوتري جلاند. لكن الستيج او الفيز بنسميها ovulation اللي هي ديا يوم 14 اهو. السؤال اللي بعد كده، the period of placental mammals where the ovary become regularly active in the adult female. طبعا البيريود احنا ما عندناش الحقيقه في المنهج غير البريدنج سايكل as a period of the placental mammals where the ovary become regularly active to produce the ovum in the adult female. وافتكرت كده دي كانت annular in the tiger and the lion، وكانت twice a year في الكاتس والدوجز، ومانثلي في الرابتس والرات، وعند الهيومن بينج each 28 days. السؤال اللي بعد كده بيقول لك the transmitters of the plasmodium among the human beings. مين اللي بينقل البلازموديوم of malaria disease among the human beings؟ هتقول لي ذا انوفلس موسكيتو. هقول لك لا ما ينفعش في ميل وفي فيميل. تقول لي ذا فيميل انوفلس موسكيتو. طب ما لو الفيميل انوفلس موسكيتو مش انفكتد مش هتنقل، يبقى لازم تبقى الانسر ده انفكتد فيميل انوفلس موسكيتو. السؤال اللي بعد كده بيقول لي the ability of the unfertilized egg to develop into new individual. افتكر كده الكونسبت ده بتاع ايه؟ عدى علينا من شويه، سميناه بارسينوجينس. يبقى ده بارسينوجينسس
وفي حاجة تانية خدناها اسمها بارسينوكاربي، خلي بالك ال ability of the ovary of the flower to develop to produce fruit without seeds. هنعمل عليه ستريس لما يجي بعد شوية. السؤال اللي بعد كده بيقول لي هرمون ريجوليت ذا منستيريال سايكل. مين الهرمون اللي بيعمل لي الريجوليشن للمنستيريال سايكل؟ طبعا ده ليه اسمين، وبيطلع من الجرافيون فوليكل. اسمه ايه؟ هنسميه ستيروجين، والاسم التاني بتاعه هسيبك تفكر فيه كده، كان اسمه استراديول. السؤال اللي بعد كده بيقول لي the life cycle of the living organism includes two generations, one reproduce sexual while the other reproduce asexually. ده كده في alternation of generations، يبقى الكونسبت ده بنقول عليه alternation of generation where the life cycle of the living organism includes two generations, one reproduce sexually while the other asexually, and they alternated with each other. The human organ where the sporozoites spend the incubation period. افتكر الانكيوبيشن بيريود دي ايه؟ دي البيريود او التايم from the infection to the appearance of the symptoms of the disease. بيكون البارازيت موجود فين؟ بيكون موجود في الهيباتيك سيلز. يبقى الاورجان ده اللي السيلز بتاعته اسمها هيباتيك سيلز بقول عليه the liver. The female organ of furnace، خلي بالك الفurnace كان عندها جاميتوفايت، عندها ارشيجونيا، وعندها انثريديا. مين في دول الفيميل اورجان؟ الإجابة كده بقت سهلة، دي ارشيجونيا. ناخد كام حاجة كوريكت كده في الكام دقيقة اللي باقية. Paramecium reproduce asexually by regeneration. ينفع كده؟ لا ما ينفعش، يبقى نشيل regeneration نحط مكانها binary fission. تفتكر binary fission ده كان بكتيريا، أميبا، paramecium and primitive algae. Malaria fever result from the infection with the paramecium in man. طبعا الباراميسيوم ده مش بارازيت اصلا، لكن هتبقى بلازموديوم، ودايما حتى بنسميه بلازموديوم of malaria disease. Sporozoites are the infective stage of the female anopheles mosquito. طبعا الانفكتيف ستيج بتاع السبوروزايت هو انفكتيف ستيج بس للمان، لكن عند الفيميل طبعا انوفلس موسكيتو بيبقى جاميتوسايت. اصدقائي واعزائي طلاب التربيه العامه، الحقيقه الفتره الاخيره محتاجه من حضرتك هدوء قوي قوي قوي، محتاج تركيز كتير جدا، محتاج كل سؤال ذاكرته قبل كده ونسيته ما فيهوش حاجه عادي هرجع راجعه تاني وهيبقى سهل ومش هنساه تاني على فكره، يعني اللي بيتنسي وارجع اذاكره تاني ما بيتنسيش تاني. في نفس الوقت نكسب الوقت على قد ما نقدر. الاسئله الاجابات اللي بنقعد نكتب كتير خلاص اللي اعرفه ما اكتبوش، خلاص هراجع كده بعناية. ممكن الناس تراجع كتاب كامل كده بعينيها، بس ما تضيعش وقت. السؤال اللي انا عارفه خلاص انا عارفه، وده بيعمل لي اكسبيرينس عالي وبيخلي المستوى يبقى عالي في وقت قياسي جدا. عموما اشكركم، ان شاء الله نلتقي في حلقه جديده. شكرا لحضراتكم والى اللقاء.